حكيم زياش ولد في هولندا ولكن الدم ديالو مغربي 100%. الطفولة ما كانش سهلة، فقد الوالد وهو صغير بزاف، وبقى كيحارب وسط المعاناة، وسط الشكوك، وسط الناس اللي ما كانوش مؤمنين به. ولكن زياش كان عنده حاجة وحدة: الكرة. الكرة كانت المتنفس ديالو، كانت اللغة اللي كيعبر بها، ومن خلالها بان وتعرف في العالم كامل. من اياكس لهولندا للمنتخب المغربي، زياش ولا نجم عالمي بصحته، بتقنيته، وبالتسديدات ديالو اللي كيديروا الفريق. الناس بزاف كيقولوا عليه مزاجي، ولكن هاد المزاجية هي اللي خلاته مختلف، خلاته ديما يختار الطريق اللي مقتنع به، ماشي اللي بغاوه الناس. القصة ديال زياش كتعلمنا حاجة مهمة: ماشي الظروف اللي كتحدد مصيرك، ولكن الإرادة ديالك. اليوم زياش فخر للمغرب، وكيبين باللي حتى إلا الظروف كانت قاصحة، الحلم كيبقى ممكن.